طلب الصيام. أكيد، لأنه صرنا سنتين بلبنان وبعد ما عرفنا شيء ماشي مثل كأنه جمود فروزن، يعني بتحس إنه الدنيا حواليك جامدة، حياتنا بهالسنتين ماشي. هلا بتطلع بقول هلا مرق سنتين بحس كأنه ما في شيء، مش معقول. رئيس الجمهورية تبعولنا قالنا بأربع خمس أيام رح يطلع إنه رح يبين الشيء بالتحقيق. تصوري لهلا ما حدا بين شيء وما خلوا، وبلس ما عم بيخلوا انه القاضي يعمل شغله، يعني خلص اتس تايم انه نرجع نغير صفحه، نبلش صفحه جديده مع حدا ثاني يكون كابابل انه يقدر يساعدنا. Holy fuck! Oh shit! What the? بعد سنتين نحن ما راح يكون بعد عنا أجوبة لشيء، ما كنت موقعة، ما راح يكون في عدالة للضحايا، مع إنه أي شيء expected من هيدي الدولة، بس بجريمها بهالكبر وبهالحجم توقعت الأشياء تكون مختلفة تماماً. للأسف بعدنا هون لأنه نحن ما عنا عدالة للضحايا، وعم نتظاهر لنقدر نحن نوصل one step closer towards يعني اللي بدنا إياه نحن. For, you know, European call it.